أسعد الله أوقاتكم. أمنيتي أن تكونوا بخير. نلتقي من جديد من أجل معالجة تمرين يخص تفريغ مكثفة. إذا نقرأ التمرين مع بعض. مكثفة سعتها C، شحنة كلي تحت توتر كهربائي ثابت E = 12 فولت. لمعرفة سعتها C نحقق الدارة الكهربائية شكل 2 حيث R يساوي 1 كيلو أوم. هنا في هذه الحالة لابد من تحويل الكيلو أوم إلى الأوم بالضرب في 10 أس 3. إذا لدينا الدارة الجانبية كما ترون تقص التفريغ لأنها لا تحتوي على المولد. 1. نغلق القاطعة ك في اللحظة T = 0 ملي ثانية ملي سكوند. ألف. باستطبيق قانون جمع التوترات جد المعادلة التفاضلية للتوتر الكهربائي UC2T بين طرفي المكثفة. إذا السؤال الأول يخص بإيجاد المعادلة التفاضلية. السؤال ب. حل المعادلة التفاضلية السابقة يعطى من الشكل UC2T = A exponentielle ألفا T، حيث A وألفا ثابتان يطلب كتابة عبارتهما. إذن في هذه الحالة لدينا مجهولين A وألفا، طلب أن نجد عبارة هذين الثابتين. ثانيا اكتب العبارة اللحظية UC2T للطاقة المخزنة في المكثفة. إذن في هذا السؤال طلب أن نكتب العبارة UC2T يعني الطاقة المخزنة في المكثفة بدلالة الزمن T. ثالثا الشكل 3 يمثل تطور UC2T الطاقة المخزنة في المكثفة بدلالة الزمن. إذن لدينا هنا الشكل الجانبي كما ترون هنا الطاقة مضت بالميكروجول. الميكروجول معناها 10 أس ناقص 6 جول، والطاقة متناقصة حتى الصفر. السؤال ألف يقول استنتج قيمة أس0 الطاقة المخزنة العظمى في المكثفة، يعني الطاقة الابتدائية في المكثفة المخزنة في المكثفة. ب. من الشكل 3 بين أن المماس للمنحنى في اللحظة T = 0 يقطع محور الأزمنة في اللحظة T = 2/2. هنا طلب البرهان. إذا نبحث عن معادلة المماس ثم نجد نقطة أو فاصلة نقطة تقاطع المماس مع محور الأزمنة. السؤال ج. أحسب الضوء ثابت الزمن ثم استنتج سعة المكثفة C. إذن هذا السؤال فيه حساب الضوء وكذلك فيه استنتاج. رابعا أثبت أن زمن تناقص الطاقة إلى النصف، يعني طلب أن نبرهن هو T1/2 = 2/2 fois ln/2 ثم أحسب قيمته. إذن أملي أن تستفيدوا في هذا التمرين وسنلتقي بعد حين الحل خطوة بخطوة. باستطباق قانون جمع التوترات جد المعادلة التفاضلية للتوتر الكهربائي UC2T بين طرفي المكثفة. إذن واحد الحديث المعادلة التفاضلية بدلالة UC2T. هذا سؤال شائع بالنسبة للمعادلة التفاضلية. قال باستطباق قانون جمع التوترات. قانون جمع التوترات هو UC بلس UR يساوي 0. أننا في حالة التفريغ لا يوجد المولد. ثم نعوض UR بما يساوي، يستلزم UC بلس RI يساوي 0. ثم الخطوة الموالية نعوض I بعبارته فنحصل على UC بلس RC ضد UC sur dt يساوي 0، لأن I يساوي C ضد UC على d. ثم نرتب هذه العبارة، هذه المعادلة التفاضلية بحيث نكتب المشتقة وحدها، وإذا تركناها هكذا فالإجابة صحيحة. نحصل على ضد UC على dt زائد UC على RC يساوي 0، وهي المعادلة التفاضلية بدلالة التوتر UC بين طرفي المكثفة. السؤال ب. قال حل المعادلة التفاضلية السابقة يعطى من الشكل UC2T = A exponentielle ألفا T، حيث A وألفا ثابتان يطلب كتابة عبارتهما. إذن عبارتين الثابتين A وألفا. إذن السؤال ب. عبارتين الثابتين ألفا و. بالنسبة للثابت ألفا كيف نجده؟ نعوض الحل ومشتقه في المعادلة التفاضلية. إذن أعطي
UC de T لاحظ جيدا UC de T يساوي A إكسبوننسيال ألفا. إذا قد يوجد معوض هنا. بالنسبة للمشتقة نحسبها مشتق UC بالنسبة ل T يساوي مشتق هذه العبارة يساوي A في مشتق الأس في الأسية نفسها، فنحصل على A ألفا إكسبوننسيال ألفا. إذا الآن الخطوة الموالية أن هذا السؤال فيه خطوات، والخطوات لابد من كتابتها لأننا نربح فيها النقاط. نعوض المشتقة إذا A ألفا إكسبوننسيال ألفا T بلس UC A إكسبوننسيال ألفا T على RC يساوي صفر. ثم نواصل بوضع A إكسبوننسيال ألفا T كعامل مشترك. إذن يستلزم أن A إكسبوننسيال ألفا T نفتح القوس، يبقى هنا ألفا بلس 1 sur RC يساوي صفر. إذن لكي تتحقق هذه المعادلة لدينا A لا يساوي صفر، إكسبوننسيال ألفا T لا يساوي صفر، إذن ألفا بلس 1 sur RC يساوي صفر. إذن ألفا بلس 1 sur RC يساوي صفر. يستلزم أن ألفا يساوي ناقص 1 على RC. إذن وجدنا الثابت الأول ألفا. بالنسبة للثابت الثاني الذي هو A نجده من شروط ابتدائية من الشرط الابتدائي. ما هو هذا الشرط؟ الشرط جد بسيط. لما T إيكال 0 UC يساوي إلى E، يساوي إلى القوة المحركة الكهربائية للمولد، لأننا في حالة تفريغ. فنعوض في الحل، نعوض T إيكال 0 و UC إيكال 0 في الحل المعطى في UC إيكال A إكسبوننسيال ألفا فوا T. على ماذا نحصل؟ إن نكتب E يساوي A إكسبوننسيال ألفا في صفر. يستلزم أن E يساوي A. إذن A يساوي إلى E. إذن وجدنا عبارتين A و ألفا. السؤال الموالي اكتب العبارة اللحظية E C de T للطاقة المخزنة في المكثفة. إذن السؤال الثاني العبارة اللحظية للطاقة المخزنة في المكثفة E C de T. إذن بالنسبة للعبارة اللحظية لدينا E C de T تساوي 1 على 2 C في U C de T أسني. هذه العلاقة لابد من حفظها. ثم نعوض U C de T بعبارته، يعني بهذه العبارة، ونحصل على يستلزم هنا أن E C de T يساوي 1 على 2 C في A يعني E إكسبوننسيال ناقص T على RC لكل أسني. عوضنا U C de T بما يساوي يعني A E إكسبوننسيال ألفا في T، حيث ألفا هو ناقص 1 على RC. فنحصل على E C de T تساوي 1 على 2 C في E أسني، ولدينا E أسني إكسبوننسيال موان دو T sur RC، إكسبوننسيال موان دو T sur RC. أو نكتب E C de T يساوي هذا المقدار يمثل E C 0، يعني الطاقة عند T إيكال 0، لأن لما نضع T إيكال 0 إكسبوننسيال 0 يساوي 1، يبقى E C de T إيكال 1 demi C E au carré، سمينا E C 0 إكسبوننسيال موان دو T sur طو. لماذا؟ لأن RC هو ثابت الزمن طو. إذن هذه هي العبارة اللحظية للطاقة المخزنة في
المكتفة، حيث أس0 يساوي 1 على 2 سي في أو كاري في أو أس 2 و طو يساوي ار في سي. السؤال الذي يليه ثالثا الشكل 3 يمثل تطور أو سي دو تي الطاقة المخزنة في المكتفة بدلالة الزمن. هذا هو الشكل 3. الشكل 3 وهذا الشكل 2. هنا لا يوجد شكل واحد لأن هذا تمرين بكالوريا، الشكل واحد يوجد في تمرين آخر. إذا طالب 3 ألف يستنتج قيمة أس 0. 3 ألف قيمة أس 0 يعني الطاقة المخزنة في المكتفة عند تي إيكال 0. إن عند تي إيكال 0 أس 0 توجد هنا. أس 0 كم تساوي؟ إذا من البيان نجد أس 0 تساوي 1 2 3 4 5 6 7. إذا 7 في 20 فنجد أس 0 تساوي 140 ميكرو جول. أس 0 تساوي 140 ميكرو جول وجدناها من البيان. هي الطاقة العضوية المخزنة في المكتفة. السؤال ده قال من شكل 3 بين أن المماس المنحنى في اللحظة تي إيكال 0 يقطع محور الأزمنة في اللحظة تي إيكال بوسيول. إذن السؤال ده تبيان أن المماس يقطع محور الأزمنة عند نقطة فاصلتها تي تساوي طو على 2. إذا الإجابة على هذا السؤال ننطلق من معادلة المماس. ما هي معادلة المماس؟ معادلة المماس هي كالتالي: معادلة المماس هي UC de D تساوي A في D زائد B، حيث B يساوي EC 0. إذن B يساوي EC 0 و A يساوي D UC مشتقة UC بالنسبة للزمن عند D إلى 0، فيساوي D على dt المشتقة UC يعني المشتقة EC0 exponentielle moins de t sur tau. هذه هي عند t إيجال 0. فنجد A يساوي مشتقة نحصل على ناقص EC0 في 2 على tau في exponentielle moins de t sur tau. عندما نعوض t ب0 نحصل على exponentielle 0 يساوي 1، فنجد A يساوي هذه القيمة. إذا يمكن توضيح أكثر. إذا EC0 والذي ناقص 2 على طو ثم exponentielle ناقص 2 على طو لما t يساوي 0. إذا يساوي عندما نعوض t بصفر يصبح exponentielle يساوي 1، فنحصل على ناقص 2 EC0 على طو. هذا بالنسبة ل A. فتكون معادلة المماس EC de T تساوي A ناقص 2 EC0 على طو في T زائد EC0 يعني زائد B. إذن سقطنا مع محور الأزمنة نضع EC يساوي 0. إذن سقط يكون عندنا EC يساوي 0. كل النقاط الواقعة على محور الأزمنة لها ترتيب يساوي 0، فنكتب 0 يساوي ناقص 2 EC0 على طو زائد EC0. فيستلزم هنا أن 2 EC0 على طو يساوي EC0. هنا لاحظ الذي نسيت هنا حدث نسيان T. إذن ناقص 2 EC0 على طو في T. إذن هنا نختزل EC0 مع EC0 فنجد
2 على طو في تي يساوي 1 فيستلزم أن تي يساوي طو على 2 وهو المطلوب. ج أحسب طو ثابت الزمن ثم استنتج ساعة المختلفة. السؤال ج حساب طو. إذا الأمر جد بسيط، لأن هذه القيمة واحد هذه هي طو سور دو، هذه هي طو سور دو، هذه هي طو سور دو. إذا نكتب واحد أو من البيان واحد يساوي طو سور دو، واحد يساوي طو سور دو يستلزم أن طو يساوي 2 مليون سكوند. هذا بالنسبة لحساب. ثم طلب استنتاج الساعة. استنتاج ساعة مختلفة سي. الأمر جد بسيط. لدينا طو يساوي ار في سي، فيستلزم أن سي يساوي طو على ار. إذا سي يساوي نعوض الطو بما يساوي 2 في 10 أس ناقص 3 على ار الذي هو 1 كيلو أوم. هنا حذاري لابد أن نحول في 10 أس 3 فيساوي 2 في 10 أس ناقص 6، فيستلزم أن سي يساوي 2 ميكرو فاراد. 2 ميكرو فاراد. لاحظ جيدا سي يساوي 2 ميكرو فاراد، لأن 2 في 10 أس ناقص 6 يساوي 2 ميكرو فاراد، بما أن 10 أس ناقص 6 فراد هو 1 ميكرو فراد. رابعا أثبت أن زمن تناقص الطاقة إلى النصف هو دي ان دو يساوي طو سور 2 فوا ان ان 2. إذا السؤال الرابع إثبات أن دي ان دو يساوي طو سور 2 في ان ان 2. نثبت هذه العبارة طو سور 2 في ان ان 2 زمن تناقص الطاقة إلى النصف. إذا نحاول أن نعمله مع بعض. إذا لدينا أو سي دو دي تساوي أو سي 0 إكسبوننسيال ناقص 2 دي على طو. لدينا هذه العبارة أو سي دو دي تساوي أو سي 0 إكسبوننسيال ناقص 2 دي على طو. يستلزم أن أو سي 0 على 2 يساوي ماذا؟ يساوي أو سي 0 إكسبوننسيال ناقص 2 تي ان دومي على طو. نعوضنا أو سي 0 سور 2 وعوضنا تي تي ان دومي تي ان دومي، فيختزل أو سي 0 مع أو سي 0 ثم بإدخال الآن للطرفين. على ماذا نحصل؟ نحصل على ln de 1 demi يساوي ln de exponentielle moins de t 1 demi sur 2، يعني يساوي ناقص 2 t 1 demi على طو. و ln de 1 demi هو ناقص ln de 2، يمكن أن أكتبه هنا ناقص ln de 2 فيستلزم أن تي ان دومي يساوي طو في ln de 2 على 2. إذا طو سور 2 في ln de 2. هذا بالنسبة لي تي ان دومي. ثم طلب أحسب قيمته. حسابه أمر جد بسيط. لاحظ جيدا تي ان دومي يساوي طو يعني 2 ملي سكوند لا داعي للتحويل على 2 في ln de 2 فيساوي ln de 2 يعني 0.69. إذا يساوي إذا نكتب الاختزال يساوي ln de 2 أو يستلزم أن تي ان دومي يساوي 0.069 مليون سكوند. 0.69 مليون سكوند. إذا هذا بالنسبة لحل التمرين.
إذن ما استفدنا من هذا التمرين لاحظ جيدا. أولا المعادلة التفاضلية، قالوا جمع التوترات وكذلك جد المعادلة التفاضلية. هذه يمكن أن تنطق على 0.25 بالنسبة للمعادلة التفاضلية، وكذلك 0.25 بالنسبة لقانون جمع التوترات، وكذلك تعويض شدة التيار ب سي دي سي على دي تي. عبارتين أ والألفا. هنا لدينا بالنسبة للاشتقاق يمكن أن يأخذ 0.25 0.25. بالنسبة لإيجاد ألفا 0.25 عبارة ألفا، وكذلك أ ينطق على 0.25. العبارة النقدية ل سي دو دي، هنا سي دو دي يساوي 1/2 سي سي او كاري. نجد العبارة النقدية بالنسبة للتنقيط الذي أعطوا في هذه النقطة، أعطوا لها أو قدم لها 0.25 في تصحيح البكالوريا 0.25. بالنسبة ل سي 0 تنطق على 0.25. هذه النتيجة العددية. تبين أن المماس يقطع محور الأزمنة عند الدي البوسيور 2 عندما تم تنقيطه في البكالوريا، تم تنقيطه على 0.75. إذن معادلة المماس وحساب أ 0.25 ثم كتابة معادلة المماس 0.25، وأخيرا وضعها تساوي 0 واستنتاج دي 0.25. بالنسبة لحساب الطول 0.25، استخراج سي 0.25 سعة المكتفة، إثبات أن الدي ان دومي يساوي طو سور 2. في هذه الحالة أخذ كذلك أعطي له 0.25 وحساب دي ان دومي 0.25. إذا هذا التمرين نقطة يمكن أن نقول أن يكون تنقيطه تقريبيا يكون هكذا. إذا تكون لديك فكرة عن التنقيط. إذا أمل أنكم استفدتم بهذا التمرين. نلتقي في حصة جديدة إن شاء الله. حفظكم الله من هذا الوباء كورونا، وحفظنا الله جميعا، وحفظ يعني كل الناس على الكرة الأرضية. تنمية.